فين ما كنت زيد كنشوف موراي كنلقاهم بزاف اللي بغاوني نطيح كاع ما عارفين باللي عمري نحني راسي واخا بجناح واحد. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هاني نتمنى انكم تكونوا بصحه جيده. المهم اليوم البنات جيتكم فيديو جديد غادي نوريكم الجديد ديال المحل ديالنا. قبل ما ندخل ونوريكم الجديد بغيت نوريكم المحل فين كاين. كاين سله جديده في شارع حسن الثاني. بالنسبه للبنات اللي غيجيو من جهه كارفور راه كتجيو الفيروش كدوروا على يدكم اليسار، هذا هو المحل. والناس اللي كيجيو من جهه جامع حسن الثاني راه هو هنا كتجيو نيشان، هذا هو المحل ديالنا. دابا غادي ندخل نوريكم لي زارتيكل اللي كاينين. هذا هو الجديد، هادشي ديال العود والبديع الناس ولاو كيبغيو بزاف، والكليان كانوا بزاف تيطلبوا لينا، داكشي اللي جبناه على الطلب ديال الكليان وجبناه بكاليتي زوينه. يعني هاد العود هذا من بعد يعني بكثره الاستعمال ولا بكثره الغسيل يعني ما غيطرالو والو، غيبقى كيف ما هو. هادي غنبدا لكم بهاد لارتيكل، هذا هو الاول. شوفوه بدا معايا كيفاش كيجي. عنده سيبورا ديال العود وعنده هاد المغرفات هادو 5. هاد المغرفات تيكون الفوق ديالهم عود والتحت بديع، تيكون مرخم بالذهبي، فيه هاد اللون وفيه البيض. تيكونوا فيه 5 ديال المغرفات كيف شفتوا. يعني كيف قلت لكم في بدايه الفيديو راه ما يطرى ليهم والو. دابا غادي ندوز لهادو لي سالادي، يمكن لكم ديروا فيهم لي سالاد، لي شيبس، سباكيتي. شوفوا كل واحد على حسب الاستعمال اللي بغا يدير فيهم. كاينين في 3 ديال لي موديل. كاين هذا الموديل اوفال، كاين هذا اللي داير على شكل وريضه، وكاين هذا المربع كلهم بسيبورا عود والبديع. وكاينه هذه الفراقه هذه اللي فيها 3 ديال لي زيتاجير والسيبورا ديالها حتى هي عود المزيان كما شفتوا. هذه الحلوه لي كرواسون كل واحد ولاش كيبغي يستعملها. بالنسبه لهاد لي بلاطو انا غنوريكم دابا كيفاش كيجيو هاد لونسومبل. دابا غادي نوريكم هاد اللعيبه هادي اللي الفوق بديع بالروبيني والتحت سيبورا. بالنسبه لهادي لاش كتستعمل يا اما العصير يا اما الزيت. اغلبيه كيستعملوا من العصير، فيها الرويبيني ديالها باش كتحليها. هذه ها هي كيفاش كتجي، فيها البديع مزيان، العود حتى هي اللي ما يطرالو والو. كاينين هاد اللعيبات هادو كيتحلوا فيهم هنا واحد الجليده كيتسدوا مزيان، يعني ما يدخل لهم لا برد لا والو. يمكن ديري فيهم السكر واتاي وسنيده، ولا ديري فيهم هكا الملح وداكشي اللي كتستعملي يوميا. كاينه فيها الصغيره وهذه الكبيره ديالها، وفيها هذا الموديل هذا حتى هو بالسيبورا ديالو، حتى هو هنا في ديك الجليده باش كيتسد مزيان. حتى هو فيه الصغيره والكبيره ديالو هي اللي من موراه. بالنسبه للبلاطو اللي قلت لك غنوريكم كيفاش كيجيو، نجبد لكم واحد منه. هما هادو ها كيفاش كيجيو، فيه هاد لابوند في الذهبي وهاد البابيون هنا الفوق ها هي كيفاش دايره. هادشي تقيقلين وزويونين هادو. ها هما فيهم من الصغير حتى الكبير، 3 ديال لي طاي فيه. وكاينه هاد اللعبه هادي، عندها هاد اللعبه هكا باليد، هادي فيها 3 من هادو. هادي اللي كتبغي ديريها كونفيتور، زيتون، فروماج، كل وحده ولا كتبغي تستعملها. دابا غادي ندوز هادشي ديال القهوه. اول ارتيكل كاين هو هذا، فيه 4 ديال لي طاس و4 ديال لي سوطاس والبريق ديال الحليب، كتجي بحال هكا. دوزيام ارتيكل فيه غير لي طاس وسوطاس، هادو هما لي طاس اللي فيه، ولي سوطاس هما هادو. نحاول نجبد لكم وحده، هادو هما لي سوطاس ديالهم. غتلقاو التصاور ديالهم في انستغرام ديالي كيفاش كيجيو. الارتيكل الثالث هو هذا، فيه البريق ديال الحليب، ديال السنيده وديال القهوه. ندوز دابا لهاد الارتيكل هذا.
هذا يمكن لكم ديروا فيه العطريه ولا ديروا فيه دوك لي زيبيس اللي كيبقاو لكم، الزعتر، سنيده وداك الشيء. هذا فيه فيه 5 ديال لي زارتيكل، وهكا كيكونوا بالمعالقه ديالو. كتكون عنده سيبورا عود، وهنا بديل، وهنا كتكون فيه هاد اللعيبه ديال العود. دابا غادي نوريكم هاد لي زارتيكل اللي كتحطوا فوق الطابله، يا اما الفاكهه كيتستعملوا الفاكهه، ولا هكا الزيتون وداكشي باش كنديروا بيتي غوتي ديالنا. هما هادو كيفاش كيجيو. كاينه هاد اللعيبه هادي، ها هي، هذا دوزيام ارتيكل. كاين هذا ديال 4 غطيتو زاج ترونسبارون. وكاين هذا الموديل هذا حتى هو سيبورا عود، وكاين فيه هاد الداير، وكاين فيه المربع ديالو هو هذا. هادو فيهم 4 ديال لي بياس، وكاينين الكبار ديالهم اللي فيهم 6 ديال لي بياس، هما هادو فيه الداير والمربع. وكاين هذاك الموديل حتى هو مربع بهذيك سيبورا هكا على شكل يد. نسال الفيديو ديالي، الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا لايك وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، ودخلوا لاباج ديالي ديال انستغرام غادي نطاغيها لكم حتى هي تابوناو فيها. راه كيكون فيها تقريبا كل نهار تصاور جداد ديال لي زارتيكل اللي كيجيو جدادين للمحل.